السلام عليكم. في هذه الحصة غادي نشوفوا واحد exercice corrigé d'un mouvement d'un projectile dans un champ de pesanteur uniforme. بالنسبة للسنة دوزيام باك SVT PC و سيونس مات. هاد l'exercice هو اجتهاد من الأستاذ مصطفى رؤوف. Le but de cet exercice est déterminer la portée de gouttelettes respiratoires. هاد l'exercice الهدف ديالو هو نعرفو مدى انتقال واحد قطرة من اللعاب. يعني انسان ملي يكحب او في الهضره ديالو كاينه بعض القطر ديال اللعاب اللي كتنتقل. من بين هاد ليكزارسيس راه كانت دراسات على حساب هاد المرض اللي كاين دابا حاليا ديال كوفيد 19، وكانت دراسات من بين حتى التلميذ يعرف ان فيه في نفس الوقت هو توعيه وفي نفس الوقت هو تمرين. يعني نعرفوا ان واحد قطرة لعاب يعني الا انطلقت من الفم المدى اللي تقدر توصل ليه. يعني هنا في هذا ليكزارسيس نعرفوا لا بورتي، يعني ابعد نقطه توصل ليها نقطه من اللعاب. في لي دوني ديال هذا ليكزارسيس عطينا جي كتساوي 9.8 متر بار سكوند كاري، اش ايكال 1.6، يعني العلو ديال الانسان عالي، يعني تقريبا الفم ديالو كيتواجد ما بين سطح الارض والعلو 1.6 متر. On néglige les forces liées à l'action de l'air sur les gouttelettes, يعني le frottement avec l'air. نمشيو نطرقوا الأسئلة، يعني نعرفوا les questions اللي عندنا. La gouttelette tombe à l'instant t égale 0 à partir de point A avec une vitesse horizontale V0 de valeur V0 égale à 3,5 mètres par seconde. Première question. Par application de la deuxième loi de Newton, trouvez les équations horaires x de t y de t de mouvement de gouttelette dont le repère ROIG. Deuxième question, déterminer l'instant d'arrivée de la gouttelette au sol. Troisième question, déterminer la portée de mouvement de cette gouttelette. Je vais directement la réponse. بالنسبة la réponse de la question 1, la détermination des équations horaires de mouvement. دائما كنطبقوا deuxième loi de Newton. يعني باش أول حاجة كنوصلوا لها هي l'équation différentielle du mouvement. Donc الحاجه الوحيده اللي كنقولها لكم دائما انتبهوا ليها هما لي كونديسيون انيسيال. اول حاجه قبل ما نبدا التمرين ديال ان بروجيكتيل كنحط قدامي لي كونديسيون انيسيال. كونديسيون انيسيال هنا لاحظتوا ملي كتنطلق هذيك القطره ديال اللعاب ولا غوتليت، يعني كننطلق من اصل المعلم اكس ديالها شحال كيساوي مطابق مع اصل المعلم، يعني اكس 0 كيساوي 0. ولكن بالنسبه لاكس او ايغريك راه عندها واحد الارتفاع اش. مزيان. لا فيتاس اللي لاحظتوا لا فيتاس كيفاش داير لا فيتاس كينطلق من بوين ا il est vertical, il est horizontal, يعني il est perpendiculaire sur l'axe OY, يعني البروجيكسيون ديالو sur l'axe OY égale à 0. donc Vx0 هي V0 و Vy0 هي 0. دائما نمشيو حنا pour déterminer l'équation différentielle du mouvement خاصنا en appliquant la deuxième loi de Newton. les étapes toujours كيبقاو هما هادوك لي زيتاب. اول ايتاب لو سيستيم ايتوديي هنايا هي الكوتليت. ثاني حاجه البيلون دي فورس. لو بروجيكتيل يسمي uniquement à l'action de son poids. toujours حنا كنعرفوا انها يسمي à l'action de poids، يعني بيلون دي فورس هي بي. ثاني حاجه ريبريزونطاسيون دي فورس، يعني هنا لاحظتوا خدينا تبعنا ديك كوتليت دو في واحد لو بوين toujours P il est orienté vers le bas. En appliquant la deuxième loi de Newton, حنا كنعرفوا la deuxième loi de Newton هو la somme des forces extérieures égale à la masse fois l'accélération. في البيلون des forces عندنا une seule force هي P égale à M à G. نمشيو directement البروجيكتون la projection. نمشيو la projection. on projette la relation 1 اللي هي deuxième loi de Newton. إلا حنا في البروجيكسيون حنا عندنا هنا حنا خدامين في موفمون بلان، يعني عندنا دو بروجيكسيون suivant l'axe OX و suivant l'axe OY. مزيان. لاحظوا بالنسبه لبي مع لاكس او اكس ايكالا 0 وبالنسبه للاكس او ايغريك ايكالا موان بي. علاش؟ حيت غادا في لو سونس كونترير ديال فيكتور يونيتير او جي. دونك من هنا غادي نستنتجوا ان ا اكس ايكالا 0 ا ايغريك ايكالا موان جي. راه غومبلاسينا بي بار ام فوا جي ونا سامبليفي بار ام il reste que ا ايغريك ايكالا موان جي. مزيان. toujours باش كنمشيو ليكواسيون pour avoir l'équation différentielle حتى خاصها تبان لنا الديريفي. شنو هي الديريفي؟ كيفاش نبان لنا الديريفي؟ on remplace l'accélération par la dérivée de la vitesse. donc ax هي الديريفي ديال vitesse suivant x و ay هي الديريفي ديال vitesse suivant y. هادو هما les deux équations différentielles du mouvement. مزيان.
تاني حاجه كنمشيو ليهم هما لي زيكواسيون اورير دو موفمون. باش بو افوار لي زيكواسيون اورير دو موفمون كنمشيو بريميتيف، يعني كنمشيو بار بريميتيف يعني لانتيغراسيون. لي زيكواسيون دو لا فيتاس، اول حاجه هما لي زيكواسيون دو لا فيتاس. لي زيكواسيون دو لا فيتاس نمشيو من ليكواسيون ديفيرونسيال بار انتيغراسيون. دونك الفيتاس سويفون اكس ايكال 0 هي كونستانت بريميتيف ديالها، دي في ايكغيك سور دي تي ايكال موان جي، يعني بريميتيف ديالها هي موان جي تي بلس كونستانت. pour déterminer les constantes كنمشيو دائما les conditions initiales. vitesse suivant à l'instant t égale 0 égale à constante، ou vitesse suivant y égale à constante ثانية. عندنا في les conditions initiales أننا كنعرفوا أن vx0 هي v0 vy0 هي 0، donc constante vc هي v0 constante c' هي 0. من هنا نستنتجو أن الفيتاس suivant x égale à v0 vitesse suivant y égale à moins g fois t. pour avoir les équations horaires de mouvement عاوتاني غادي نمشيو بريميتيف باش نغومبلاسيو الفيتاس، راه هو الديريفي ديال دي اكس بارابور طون، و فيتاس سويفون y هو الديريفي ديال y بارابور طون. غنمشيو عاوتاني بار انتيغراسيون، يعني x دو t يخرج لنا هو v0 t بلس كونستانت، و y de t هو moins g sur 2 t carré plus c prime. pour avoir عاوتاني هادوك لي كونستانت خاصنا نمشيو لي كونديسيون انيسيال، وديجا حنا لي كونديسيون انيسيال حطيناهم هما الاولين. كنمشيو ملي كنقولوا الكونديسيون انيسيال ا تي ايكالا 0 يعني x ا تي ايكالا 0 ايكالا c، و y ا تي ايكالا 0 ايكالا c prime. و بلي كونديسيون انيسيال c ايكالا 0 c prime ايكالا h. دونك لي زيكواسيون دو موفمون هما هادو، يعني هذا هو الكيسيون الاول اللي كنا طالبين فينا في الكيسيون الاول، ان détermination de l'équation horaire x de t و y de t. x de t في هذا التمرين هي v0 t، و y de t هي moins g sur 2 t carré plus h. نمشيو للسؤال الثاني، la détermination de l'instant d'arrivée de la gouttelette au sol، يعني نحسبوا المدة الزمنية لكي تصل القطرة على سطح الأرض، يعني فوق سطح الأرض. مزيان. باش نفهموا دائما باش نفهموا في الميكانيك خاصني نلاحظ كاين بعض المرات الملاحظه في الشكل، يعني ها من الشكل لاحظ، ها هو هنا في الشكل ملي غير وصلت القطره فوق سطح الارض لاحظوا ان لو كوردوني ديال هذيك لو بوين، يعني سميت هذيك لو بوين سميتها بي، يعني اكس بي و اي بي. اكس بي كتبان لك واحد عندها فالور عندها قيمه، ولكن اي بي كيفاش دايره ماشي مطابقه مع اصل المعلم ديال او اي، يعني مطابقه مع داك المحور او اي مطابقه معاه، يعني اي بي شحال كتساوي 0. مزيان. quand la gouttelette arrive sur le sol YP s'annule. مزيان. هذه وحده. حاجه اخرى، دائما دابا حنا في الميكانيك وبالاخص في البروجيكتيل لي كيسيون سون ليي، يعني الاسئله مرتبطه. حنا عرفتي باش ملي كنقولوا مرتبطه هذاك الشيء اللي جاوبتي عليه في السؤال قبل السؤال الاول يعني غتستعملو في السؤال الثاني، وداك الشيء اللي استعملتيه في السؤال الثاني غتستعملو في السؤال الثالث. مزيان. حنا دابا YP s'annule. مزيان. on a في الكيسيون بريسيدون y اش كتساوي y de t égale à moins g sur 2 t carré plus h. إلا سميت هذيك y p إمتى غادي يوصل y p à l'instant t p égale à moins g sur 2 t p carré plus h. on sait que quand il arrive sur le sol y p s'annule يعني égale à 0. من هنايا شكون غتبقى لنا انكوني هي t p. on obtient t p égale à racine carré ديال 2h sur g. application numérique. l'instant من نديرو l'application numérique TP تخرج لنا 0.57 سكوند، يعني المدة الزمنية اللي غتستغرق قطرة انطلاقا من الفم حتى توصل فوق سطح الأرض كتستغرق 0.57 ثانية. مزيان. نمشيو دابا مباشرة للكيسيون 3 لا ديتيرميناسيون دو لا بورتي. ملي كنقولوا ديتيرميناسيون دو لا بورتي يعني تحديد المدى. ملي كنقولوا المدى أبعد نقطة أتوصل ليها القذيفة أو هاد القطرة ديال اللعاب. مزيان. La portée OP c'est la distance qui sépare le point de lancement et le point de tombée de la gouttelette sur OX horizontale. مزيان. Déjà, حنا في الكيسيون précédent اللي هي كيسيون 2 on a déterminé l'instant d'arrivée. Il y a l'instant d'arrivée. وحنا déjà في الكيسيون 1 كنعرفوا في كيسيون 1 x و y. مزيان. حنا لا بغينا هذيك لا ديستانس او بي، شنو هي ديستانس او بي؟ ماشي هي اكس بي موان اكس 0.
اون اكس زيرو شحال كتساوي اكس زيرو هي زيرو، ولا بغيت اكس بي ماشي هي اكس بي ا تي بي اللي هي كتساوي في زيرو فوا تي بي من الكيسيون 1. دونك او بي اش كتساوي او بي الى غومبلاسينا اكس زيرو بزيرو اتبقى زيرو، يعني او بي ايكالا اكس بي ايكالا في زيرو تي بي. باغ لابليكاسيون نيميريك راه هي 37,3,5 fois 0,57 اللي هي او بي ايكالا 1,99 ان بو بري 2 متر، يعني المسافه اللي غادي تقطعها من الفم حتى توصل لسطح الارض يعني كتقطع تقريبا واحد 2 امتار، ولكن هذه بسرعه 3.5 متر على الثانيه. وشكرا.